او تقول ربي شوف، انا normalement نزهه، بصح ما حبيتش نزهه على جالك. Normalement انايا راني داير شحال من علاقة غير شرعيه، راني نتمتع بالبنات، بصح ما حبيتش ندير ولم المس امراة لا تحل لي من اجلك يا الله. انا normalement راني نعمر في راسي، بصح ما حبيتش نعمر راسي. نقول لك علاه؟ من اجلك يا الله. انا الان normalement راني ندير بزاف عفايس، راني نروح نحوس وما يهمنيش، ندخل الملاهي، ندخل اماكن مشبوهه، ندخل شحال من بلاصه، بصح ما حبيتش ندخلهم. شحال من حاجة احنا رانا محرومين منها، شحال حاجة ما دخلناهاش، شحال حاجة ما رحنا لهاش. علاه؟ فيها الغنى، فيها اختلاط، يجوا عندك نساء، يجوا كذا، ما نحبوش. علاش؟ لاننا نخاف الله. شفت انت علاش؟ شحال من حاجة ما دخلتهاش، شحال من حاجة ما عملتهاش، شحال من حاجة ما مسيتهاش، شحال من حاجة ما شربتهاش. من اجل من؟ من اجل من؟ من اجل الله سبحانه وتعالى. وشبابك عمرك شو يدير لك؟ عندك قوة كبيرة وانت شاب، تقول لك روح دير، روح اعمل، روح، لانك انت لك تحس روحك القوي كامل في الدنيا. اللي راهم صغار عليك ضعاف عليك، واللي راهم كبار عليك ضعاف عليك، انت هو القوي. ومع ذلك ما شاء الله شديت نفسك ومشيت لبيت الله واطعت الله وخليت هذه الشبيبة كاملة من اجل من؟ الله. اذا انت ضحيت، تستاهل يوم القيامة ان الله عز وجل يقول لك انت ارواح، ويظلك تحت ظل عرشه يوم لا ظل الا ظله.